برضو هي مشاعر مختلفة زي ما الأستاذ سعد قال. من الناحية الإنسانية لا يملك إنسان أمام هذا السن الكبير ورجل فقد ابنه إلا أن يجد قدر من التعاطف ويشمئز من شعور الشماتة. يعني شعور الشماتة مع أي إنسان من كان دوت شعور يعني غير جيد يعني. طب أنا آسف في المقاطعة، لأن الحقيقة دي كنت عايز أقولها في المقدمة ونسيت. يعني أنا طبعا مقدر إن الفيسبوك ومواقع التداول ليس لها رابط قوي أو ليس لها الكود الإعلامي اللي احنا بنعمله، فهم الناس طبعا فتحت سخريه وتريقه على الرجل. الشباب حر وما دام مواقع التداول الاجتماعي. لكن انا بعيد بس شويه على بعض الاعلاميين. طبعا كلنا كنا سعداء بخبر القبض على بديع لانه مطلوب امنيا، فاي حد يقع في قبضه الامن بعد ضبطه واحضاره ده شيء رائع. لكن مجموعه الاعلاميين بقى اللي زودوا اللي هو انا اشوفه نازلينه بالفانيلا وادي اخر مش عارف ايه، انا شايف ان ده احد المذيعين انفجر في الضحك وقتها انا كنت بشاهدها مباشر. يعني انفجر من الضحك وقاعد بيتفرج كده، حتى كان معاه مذيع جاره فقال يا جماعه فلان سعيد جدا مش قادر يمسك نفسه من الضحك. يعني رجل بيقبض عليه بالشكل دوت وفقد لا في كل الاحوال السخريه والكذا اللهم لا شماته، كل واحد ياخد حقه بالقانون، اجرم هيعاقب. ودي زي ما حضرتك كنا بنتكلم امبارح مثل هذه الاجراءات زي ما حضرتك كنت بتتكلم امبارح في عرض الصور شفنا اثارها في المنوفيه زي ما كنت بتكلم مع الدكتور عبد الحليم. ممكن ده بيدل ان في حاله غضب صحيح ينبغي على الجماعه ان هي تراعيها، لكن شفنا مثل هذا التحريض خرج امبارح اللي احنا طلعوا على بيوت وشويه الاخوان ومحلات الاخوان واحرقوها، وده يعني سلوك خارج اطار القانون. ينبغي ان يعامل الجميع تحت دائره القانون بسبب المشاهد. ولما شافوا ال 21 جزء اصل 21 جزء طلع بقى على كل شويه الاخوان وعلى كل المحلات وحصل امور مخالفه للقانون في قرى الجنود. ما انا بقول لحضرتك 21 جزء من المنوفيه كلهم من المنوفيه. من المنوفيه. ده من الناحيه الانسانيه. من الناحيه القانونيه برضك احنا بنطالب ان تكون جميع الاجراءات وفق القانون. بنرفض اي اجراءات استثنائيه مع اي شخص كائنا من كان. نطالب ان تكون جميع اماكن الاحتجاز تحت الرقابه القانونيه والرقابه القضائيه. من الناحيه الحقوقيه برضو بخصها بالذكر، بنتكلم عن اهميه مراعاه جميع حقوق الانسان مع اي مواطن. دي ثقافه لابد ان ترسخ في عموم الشعب المصري، ان الناس المساجين حتى اللي في المساجين الجنائيين دول اسمهم مواطنين لهم جميع حقوقهم، هم بياخدوا عقوبه تحت اطار القانون، لا يجوز انتهاك حقوقهم. ودي مسائل صارت مستقره عند جميع دول العالم. فكره ان في فلان اجرم او اخطا ده اولا لابد ان يثبت ذلك قانونا، ثم بعد ذلك لابد ان نعلم انه مواطن كامل المواطنه. زي كنت برضو بتكلم مع دكتور عبد الحليم قبلها ان في حالات من الغضب ما ينبغيش اللي احنا نستخدمها كسياسه. عبارات والناس مش مواطنين، دول مش كذا، دول مش، دي عبارات ينبغي ان تختفي من قاموسنا السياسي بشكل اساسي. الجانب الاهم بقى وهو الجانب السياسي. لا قبل ما تروح للجانب السياسي معلش بس شيطان الاعلام كده بيوسوس لي في سؤال عشان حضرتك ابتديت اجابتك لما قلت لي ان مشاعر متناقضه. متفق مع الاستاذ سعد في ان انا طبعا خلاص راضي لان ده حكم القانون بانه متهم فلا بد من القبض عليه، لكن انسانيا وفي هذا السن يعني شعرت بشيء من الالم او الغصه في القلب. ابنه ثانيه واحده بس صعب تبص الشيطان. لا انا بتكلم عن القانون، ان الاجراءات لابد ان تكون في اطار القانون. هو انا سالت السؤال لسه. لا انا هوضح. اصل في حضرتك انت قلت اتفضل ان انا ماشي مع القانون، كلنا بنرضخ للقانون صحيح، لكن انسانيا انا توقفت امام برضو هذا السن وهذه المشاعر وكذا. سؤالي محدد. اتفضل. هل انتابتك نفس المشاعر عندما رايت مبارك؟ من ناحيه السن انتابتني نفس المشاعر. شكرا جزيلا. من ناحيه السن انتابتني نفس المشاعر. هو الشيطان عمال يوسوس دي. لا من ناحيه السن انتابتني نفس المشاعر. واظن في فيديو مسجل لاحد القيادات بيسال ايضا هذا السؤال وذكر نفس الجواب، ان من ناحيه السن لا املك نفسي امام هذا السن الا ان يعني لما شفت مبارك في هذا السن في القفص لاول مره انتابتك نفس المشاعر. وجدت يعني مشاعر مختلطه كثيره جدا، منها هذا منها مشاعر نفس هذه المشاعر المختلطه. بنرفض التهم السياسيه وان غلفت بالثوب القانوني. نريد ان يكون زي ما حكمناش مبارك عسكريا. امبارح للاسف وجدت بعض الدعاوى بمحاكمه الاخوان عسكريا. اذا كنا لن نرضى ان نحاكم مبارك محاكمات عسكريه ولا محاكمات حتى استثنائيه، رغم ان ده كان ممكن يكون له بعض الاضرار، وبعض الاحزاب تقدمت في مجلس الشعب بقانون خاص للمحاكمات الاستثنائيه وتم رفضها للاسف حتى من قبل جماعه الاخوان. وهو ما سينشا عنه